مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، لوبري كاف شراب مذيب للبلغم وعلاج الكحة والسعال. لو بتبحث أو بتبحثي عن معلومات عن لوبري كاف اللي بيكون واحد من الأدوية الشراب الفعالة في علاج حالات السعال للبالغين والأطفال. وفرحتنا النهاردة مع لوبري كاف أعزائي المشاهدين اللي بيتوفر على هيئة شراب بيتم أخذه عن طريق الفم. بيحتوي طبعا على المادتين الفعاليتين هما ستايلسيتين والكلوفينرامين، ودول بيستخدموا لعلاج السعال المصحوب ببلغم كمان. طبعا مهم جدا استشارة الطبيب قبل استخدام هذا الدواء. المادتين الفعاليتين هما الستايلسيتين، مهم جدا، ودي مادة فعالة بتنتمي إلى فئة الأدوية اللي بتعرف باسم مذيبات المخاط، وبتعمل على التقليل من لزوجة الإفرازات المخاطية وبيسهل خروجها بسرعة كمان. الكلوفينرامين أحد المكون الثنائي في لوبروكاف، ودي مادة فعالة بتنتمي إلى فئة الأدوية أعزائي المشاهدين اللي بتعرف باسم مضادات الهستامين ومن الجيل الأول كمان، وبتعمل على غلق مستقبلات الهستامين من النوع الأول أو من نوع H1 وده بيقلل من تأثير هذه المادة اللي بيفرزها الجسم، وده بيكون كرد فعل طبيعي لمسببات الحساسية. هذا الشراب واحد من الشرابات المميزة من إنتاج شركة أنكو فارما. بتحتوي العلبة على 100 ملغ من الشراب بتركيز 100 ملغ من المادة الفعالة ستايلسيتين و2 ملغ من مادة الكلوفينرامين. أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، سعر العلبة 19 جنيه، ممكن في زيادة. إيه هي دواعي استخدام هذا الدواء؟ بيستخدم هذا الدواء لعلاج أعراض السعال وده لدى البالغين والأطفال، حيث بيحتوي على مادتين، واحدة مضادة للهستامين واحدة مذابة للمخاط. يمكن استخدامه أيضا في علاج العديد من حالات السعال خاصة المصحوبة ببلغم، حيث بيقلل من لزوجة وسهولة التخلص من البلغم. أعزائي المشاهدين، جرعة الاستخدام شراب لوبريكارف بيحددها الطبيب أو الصيدلي، لكن بوجه عام من عمر 3 إلى 6 سنوات بتكون 5 مللي من شراب من مرتين إلى 3 مرات يوميا تحت إشراف الطبيب. الكبار بتكون مرتين إلى 3 أيضا، ومن سن 6 إلى 12 سنة أيضا 5 مللي جرام. للبالغين طبعا من 12 سنة فما فوق بتكون 5 إلى 10 مللي مرتين أو 3 في اليوم. طريقة استخدام لوبروكاف أعزائي المشاهدين بيؤخذ عن طريق الفم، الجرعة اللي بيحددها الطبيب طبعا، ونلتزم بالجرعة لتلاشي الأعراض الجانبية. لكن إذا استمر السعال أكثر من 7 أيام مع تناول لوبروكاف بوقفه واستشير الطبيب. أعزائي المشاهدين، في أعراض جانبية، أي دواء بيكون له أعراض جانبية، لكن لو التزمنا بالجرعة وطريقة الاستخدام بنتلاشى كتير من الأعراض الجانبية. من الأعراض الجانبية اللوبريكاف طبعا تختلف من شخص لآخر: الميل للنعاس، الغثيان والقيء، الدوار، إسهال أو إمساك، جفاف الفم أو الأنف أو الحلق، اضطرابات في التبول والرؤية، زيادة ضغط العين والأرق. دي بعض الأعراض الجانبية. مهم جدا التوقف عن الدواء في حال الشعور بحساسية زي تورم الشفاء والعينين وضيق في التنفس وطبعا زيادة السعال. هل في موانع استخدام؟ أي دواء بيكون له موانع استخدام، وقالب بموانع استخدام أي دواء الناس اللي عندهم حساسية من مكونات الدواء. من موانع استخدام دواء شراب لوبروكاف طبعا الناس اللي عندهم حساسية مفرطة اتجاه المكونات اللي قلنا عليها، الأطفال أقل من 2 أو 3 سنوات، الناس اللي عندهم صعوبة في التبول أو الإصابة بأزمات في الربو الحادة أثناء الحمل والرضاعة بيمنع استخدامه. مهم جدا تستشير الطبيب قبل استخدامه في بعض الحالات: الناس اللي عندهم ربو، الناس اللي عندهم اضطرابات في المعدة، ارتفاع ضغط الدم، أمراض القلب والأوعية الدموية، الناس اللي بتعاني من اضطرابات الغدة الدرقية. شراب لوبروكاف والحامل والمرضعات بيمنع استخدامه. أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، هل في تدخلات دوائية؟ في تدخلات دوائية. مهم جدا تقول للطبيب أو الصيدلي على الأدوية والمكملات الغذائية والأعشاب اللي أنت بتناولها قبل استخدام هذا الدواء. طبعا بيتعارض مع بعض الأدوية زي مضادات الحساسية ومذيبات البلغم الأخرى، مضادات الاكتئاب أو مضادات الحيوية، أدوية الصرع ومثبطات الجهاز العصبي مثل المهدئات، وأدوية الصرع زي طبعا الفينيتوين، وطبعا المضادات الحيوية ومثبطات السعال الأخرى والاتروبين ومشتقاته. هل في بديل لوبروكاف؟ في بديل لوبروكاف، عندنا السايلسيتين طبعا سيستوب ايضا بديلي، والارجيل. هل بيستخدم لوبروكاف في الاطفال؟ طبعا بيستخدم من 3 سنوات. طبعا لا ينفع استخدامه للرضع. اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه، كنا في رحله مع لوبريكاف وداعا للسعال وداعا للبلغم المتراكم. لكم منا كل التحيه، ويا رب انزع كل الامراض.